نشوفوا نقلبوا ان شاء الله باذن الله. اشرف، ساكن في المحمديه، العمر ديالي 29 سنه. كنقلب على بنت الناس يكون عمرها ما بين 22 و 26 سنه وتكون كدير الدرة بطبيعة. واخا، شكون اللي مهتمة بالنداء ديال الاخ اشرف؟ تكون العمر ديالها قلتي من 22، ياك؟ من 22 26. 22 26 سنه. شوفوا هاد السيدة هذه 22 26. تفضلي اختي. السلام عليكم. الزمن. ها هو السي الفقيه، ها هو. الشكامه.